شاء الله ما شاء الله، مواهب ما شاء الله. الله عليك. مرة كانت كيفكم؟ جانا فيديو جديد، تحدي جديد. اليوم معنا رفقاتنا الأستاذ. تعالوا. أنس عياش. أنس عياش، عمر عياش، عمرو عمرو، وفادي عياش. يلا أنس، رح نعمل أنا وياك وأخواتك وأخواتي تحدي المواهب. اهلا وسهلا فيكم بالحلقة الاولى من برنامجكم المفضل Arabs Got Talent. وهلا رح نبلش نستقبل المواهب، موهبة ورا موهبة. بنبلش هلا بأول موهبة. أنا عمورة عياش، عمري 5 سنين، من لبنان، وموهبتي هي الأغنياء. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الرحمن. يا لهوي عليك يا لهوي عليك. لا، في بحة بصوته، عنده بحة جميلة جميلة. هذا الفتى من يكبر شوي عنده مستقبل. هو أنا أشوفه نجم. مبين كتير cute، كتير cute، ما شاء الله عنك، مش طبيعي قديش حلو، مش طبيعي بتجنن. أنا أحط له 10 من 10. أداءه متمكن، أسلوبه، عنده طلة على المسرح، طلته جميلة على المسرح. أنا بحط له 10 من 10، بس إنه يعني يوعدنا المرة الجاية. نعم، خلونا كلنا سوا هلا بزقفة كبيرة نستقبل الموهبة الثانية كمان من لبنان بزقفة كتير كبيرة. أهلا وسهلا، والله نورت. عرفنا عن نفسك. أهلا بيك يا أحمد. أنا اسمي أحمد الزهرمان. والله والله. وين حضرتك يا أحمد؟ والله من لبنان. شو وش جاي تسمعنا اليوم؟ جاي أسمعكم قرآن. والله والله جميل، أنا أشجع هاي المواهب بالذات. والله أنا أشجعها. تفضل يا حبيبي. يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود، قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون تبارك الله بالمؤمنين شهود. ما شاء الله، أنا أشجع هاي المواهب بالذات. نحن لازم بالعالم العربي والوطن العربي يكون عندنا هيك مواهب. نعم مزبوط هالحكي. والله أحسنت، وأحسنوا في تربيتك أهلك. أنا ما شاء الله، ما 10 من 10. حافظ جزء عما كله؟ ما شاء الله ما شاء الله، والله الله يجعلك ذخر لأهلك. والله والله هيدي المواهب بترفع الراس، ولك أنت من بلدي ولك حيالله. أنا أنطيك yes، أعطيك yes. سقفة كتير كبيرة. الموهبة الثالثة لهيدا الموسم، يتفضل. مرحبا، هلا وسهلا. شو هاي الأزياء الحلوة الجميلة؟ شو هالجمال كله، شو هالجمال؟ تفضل تعرفنا عن نفسك. أنا اسمي أنس عياش، بحب أعرفكم عن موهبتي كيوشينيكاي. حلو. موهبتي بدرب نادي كيوشينيكاي. جميل جميل. شو هيدي كيوشينكاي؟ أول مرة بنسمع. نادي بتعلم فيها. إيش نيكانجي. والله شكلنا خسرنا المشارك، المشارك نزل مع الطب. والله ترى الموهبة تخوف، إذا ما أعطيناه 10 يمكن يقتلني، تقتلني صراحة. ما أسترجي، أنا أعطيك 10 من 10. أنا فزعت منك صراحة، فزعت منك، حركاتك كثير كثير صعبة. نجوى نجوى نجوى، هاي مواهب لبنانية. بس هذه الموهبة من بلدي. خوفتني. خلص نجوى، شكرا لك حبيبي، شكرا لك. تتأهل معنا ونشوفك ببيروت. أنا اسمي نور وموهبتي هي الأغنيات. أنا أقولها نعم من دون ما أسمعها، شكلا على شكلها ما شاء الله، كيوتة عسلة قمرة. ما شاء الله تخبل. ما شاء الله كتير كتير حلوة، وأنا أكيد ححط لك نعم. خلينا أول نجوى، خلينا أول نسمع نشوف موهبة. يخرب بيتها شو حبيت. خلونا نسمع. هم احتلوها داري، هم من هدموها عائلتي، هرسوها وطفولة عمري قتلوها، والقتل هل يعقل يا ناس تقسيم الكلب محتلين؟ هل هي عاصمة الأنجاز؟ بل هي عاصمة فلسطين، وستبقى وستبقى. والله وايد مقصرت. والله أنا تحية لأهل فلسطين. ما شاء الله عليك حبيبتي، ما شاء الله أداء، كاريزما على المسرح، وقفتك حلوة وطلتك حلوة وشعاراتك حلوين، وأنا أقول لك وش تقولين؟ أقول نعم أو يا أو لا؟ وش تقولين؟ أنا ما أقدر، أنا أضعف أمام هذه الكائنات الصغيرة الجميلة الحلويات. أنا أعطيك نعم وأقول لك نشوفك ببيروت. شكرا، شكرا لكم وتحية لأهل فلسطين. أنا اسمي إبراهيم. أنا اسمي زاد. يلا شنو شو ناويين تقدموا لنا؟ دبكة. يلا تفضل. الدبكة اللبنانية أنا أحبها وايد، الدبكة اللبنانية. تفضلوا يلا. ما شاء الله ما شاء الله مواهب ما شاء الله. الله عليك الله عليك. صغير. ما شاء الله مواهب جميلة والله، والله الحقيقة مواهب تستحق 100 بصر. ما شاء الله ما والله شاء الله. أنطيتش البادر الأحمر توقفوا بعض. خلص. منكم يزعل؟ أنا أقول no. أنت نجوى؟ أكيد no. ما حبيتوا موهبة ولادنا؟ والله يا أخت، والله ما فينا نقول نحن لكل المواهب، ترى كلها مواهب، بس في مواهب أجمل من مواهب، في مواهب لازم تنعطى فرصة. لا حبيبتي بدك تطولي لا بالك لا شوي، لا لا بدك ما تطولي يصير بالك ما شوي. يصير. إعدادات كاميرا تعال. حبيبتي بدك تطولي بالك شوي وتهدي وتروقي، لانه اولادك يعني كثير ما في موهبه ابدا، ما في موهبه. شو قصدك؟ يعني مواهب يعني يا شوف أخت، نحن يا أخت دار حليمة، أخت الحلقة. حليمة. ما حنغادر. انا ساعديه بدنا ناخذ بس، حقه لازم. ساعديه بس انه ابنك ما ابدا يعني ما في اي موهبه بالموضوع نهائيا. بالعكس شو لو سمحت الاخت سعديه والاخت حليمه تغادرون المسرح. اطلعوا بلا مطرود، اطلعوا بلا مطرود. يعني نحن ما بدنا نطلعكم زعلانين، بس مبين عندكم موهبه. انتم شو رايكم تطلعوا تقدموا لنا شيء؟ بركي بنحط لكم yes الكم. يلا okay، بس بدنا ناخذ حق اولادنا. يلا راحت الموهبه الاولى، ترى الموهبه الاولى طاحت في الارض. اسود يا ابو الاسود، يا ابو القنطة اللي مبين لونه موف، انت مبين شعرك كله وحيفرط، وانت مبين شعرك.